2، 3. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد من لعبة ماينكرافت يا شباب. طبعا الحلقة الثالثة من مولتي كرافت يا شباب. وهو انتقلت من منطقتي الرئيسية، راح يكون العنوان انتقلت من المنطقة الرئيسية. ستار، خلينا نعدل، بنسوي هذه 60. اي لا، اي هي ب60، 60 كلش ممتاز. طبعا توني صورت مقطع، وهو المقطع طلع شي جدا بسيط، اللي هو تشويشة بالصوت، الصوت مشوش، هو صوت طالع بس السماعة مطلع تشويش. طبعا هذا لحظة، ما رويتكم البيت، انتم شفتوه بالصورة. رويتلكم البيت يا شباب، هذا هو البيت. اوكي، هذا هو البيت كامل، بس يمكن عنده فد غلط بسيط انه بهاي الجهة، ما ادري، يمكن او من الجهتين عنده غلط بسيط، اعتقد بسيط، ماكو شي بسيط اعتقد عندي. اوكي، هي هاي منطقتي، عندي حظيرة مال اللامات ومال خرفان، وهاي الحظيرة مال الصانع يمكن سميت اسمها برقع، ما ادري، يمكن هاي منطقتي شوي شوي قاعد اعدل بيها. وإذا تسمعون صوتي يا شباب، الفان قاعد اصور بنص الليل، بس شوي خلنا بعد المايك شوي عن حلقي حتى شنو ما يطلع صوت هوا هاي. خلينا طبعا هذا البيت من الداخل. اوكي، طبعا الصناديق كلش تعبتني جدا جدا، تعبتني الصناديق بالتحويل. ويا شباب، طبعا ورا الحلقة مال كيمينج ظليت انه جمع موارد، وهذا الصندوق الموارد اللي حصلتها بي موجودة. خليني نراويكم اياهم، يلا جاهزين؟ 1، 2، 3. اوكي، تتذكرون ذاك الفيديو لقيت 5 دايموند؟ هنا لا، لقيت 35 دايموند صار عندي من طلعت من الكهف، 35 دايموند، وتقريبا 4 ستاكات ونص ايرون، تقريبا 4 ستاكات ونص. بس لكن سويت الدروع، سويت الخوذة دايموند، سويت الدرع ايرون، وبطرون ايرون، بوت ايرون، والسيوف واسلحة من دايموند. شوية راح خلصت مواردي، مو كلش خلصت. اوكي، طبعا هذا الطابق الثاني مال البيت يا شباب. بس راح تقولوا لي هاي انت ما عندك بس هذا البيت تبني يا شباب. بنيت بيوت، رتبني بيوت ورا الكواليس، انه العالم السنجل او هو اخذ عالم الفلات رتبني، بس لكن شنو ما ضبطت كل البيوت. البيوت ردتها من موارد جدا بسيطة، بس لكن ما ضبطت انه ما قدرت انه شو مثلا اسويهن بطريقة حلوة. مثل ما قاعد تشوفون هذا البيت يا شباب، وهاي الحظيرة. طبعا هاي المنطقة كلها شوي شوي قاعد تكبر. هنا طبعا خلص عندي الديرت. اوكي، هنا خلص عندي الديرت يا شباب. وبعد شنو هي هاي منطقتي، بس هذا الفيديو انه اراويكم بيتي ومنطقتي. ان شاء الله راح اسوي بالحلقة الجاية، ان شاء الله راح اسوي او راح تلقون اني مسوي ان شاء الله شو الحلقة الجاية يوم 12 بالشهر راح تلقون نازلة ان شاء الله. طبعا ما اقول لكم شو وقت ينزل الفيديو فجأة. فجأة يعني الفديو تلقونه نازل فجأة يجيكم اشعار مال الفديو انه الفديو ينزل يا شباب. المهم يا شباب اريدكم تشتركون بقناة، الصراحة لان قناتي شوية تفاعلها مو قوي وتفاعلها ما بيها تفاعل يا شباب، ما بيها تفاعل كلش هواي، وظلينا تقريبا 20 يوم او اكثر على 34 مشترك فقط. وطبعا كل مقاطع ننشرهن بس فقط مقطع منهن لا يكذبني رب العالمين. dislike اللي هو المقطع اللي caving dislike حط عليه، مو مشكلة، يجوز المقطع يعني ما عجبه بس لكن يجوز يعني يجيب الغير، أو يجوز هو المقطع الصراحة ما كنت متأكد من عنده، يجوز فيه أخطاء لأنه ما تأكدت من عنده كله، لأنه مدته هواي، والصراحة يعني رفعته قبل ما تأكدت من عنده، يجوز أتأكد منه ورا الكواليس. إذا مسحته يا شباب راح تكون، إذا مسحته راح يعني إذا ما لقيتوه، المهم إذا ما لقيتوه إنه راح يكون مثلا ماسح. okay يا شباب، طبعا الفيديو كان قصير إنه فقط إنه أراويكم منطقتي، الفيديو طبعا كلش قصير. إن شاء الله نفكر إنه أسوي لي فد صراحة كلش هواي مشاريع يا شباب ببالي، إنه هاي كلش هواي يعني ما أدري يا شباب، لازم إنه أعدل مثلا مناطق بساعة بساعة، مشاريع كل جدا جدا هواي ببالي، إنه مثلا إنه أسوي لي فد شي بهاي الصحراء، أي أسوي لي فد شي بهاي الصحراء يا شباب، وأسوي لي فد شي بذاك الجبل مقابلكم. مثل ما قلت لكم مشاريع هواي ببالي إنه أبني، بس كل هذا يحتاج لنا توسيع للمنطقة حتى نقدر نبني بيها، وراح نوسع شوي شوي. طبعا هاي حضار بدائية، وبعدين من بس شوي تتوسع المنطقة ويصير عندنا موارد كلش هواي، ونسوي طبعا حظيرة كاملة، نسوي حظيرة كاملة. okay، ولهنا وصلنا لكم من هذه الفيديو الدقيقة، بس خلينا نطلع ال skin. okay خلينا نشيل الخوذة، الخوذة طبعا diamond مطور. طبعا قرأ واشتريت من عنده كتاب باله هاي التطوير اللي ما اعرف شنو هي، اشتريتها من عنده. okay لهنا وصلنا لكم من هذه الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك يا شباب، الاشتراك وال like هذا اهم شي، والتعليق يا شباب اهم شي يا شباب عندي، هذين الثلاثة. like ما خسران شي يعني، اذا اعطيتني اشتراك او like ما خسران شي، هذا كله دعم من القناة، ودعم حتى شوي شوي نتطور مع الايام. وبس، مع السلامة، نشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.